كما قال المتنبي: عش بقسم سد جد قد مرين هثر فهتسل غذرمي صبح مغزز برع زعد لثننل. قيل: ما هذا يا أبا الطيب؟ قال: هذا دعاء لو سكت كفيته، لأني سألت الله فيك وقد فعل. والثانية لسيف الدين قطز في رسالته إلى هولاكو: من الملك المظفر سيف الدين قطز إلى الهالك هولاكو: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ففي كل كتاب لعنتم وبكل قبيح وصفتم وعلى لسان كل رسول ذكرتم، وعندنا خبركم من حيث خلقتم وأنتم الكفرة كما زعمتم، ألا لعنة الله على الكافرين. نحن المؤمنون حقا لا يداخلنا عيب ولا يصدنا غيب، القرآن علينا نزل وهو رحيم بنا لم يزل، تحققنا تنزيله وعرفنا تأويله، وإنما النار لكم خلقت ولجلودكم أغرمت. ألا وإن من أعجب العجب تهديد الليوث بالرتوت والسباع بالضباع والحماة بالكراع. خيولنا برقية، سهامنا يمانية، سيوفنا مضرية، أكتافها شديدة المضارب ووصفها بالمشارق والمغارب. فرساننا ليوث إذا ركبت، وأفراسنا لواحق إذا طلبت، وسيوفنا قواطع إذا ضربت، وليوثنا سواحق إذا نزلت. جلودنا دروعنا ودروعنا صدورنا، لا يصدع قلوبنا شديد، وجمعنا لا يراع بتهديد، بقوة العزيز الحميد. هذا وإنه لا يهولنا تخويف ولا يزعجنا تدليل. إن عصيناكم فتلك طاعة، وإن قتلناكم فنعم البضاعة، وإن قتلنا فبيننا وبين الجنة ساعة. قلتم: قلوبنا كالجبال وعددنا كالرمال، فالقضاء لا يهوله كثرة الغنم، وكثرة الحطب يكفيه قليل الضرم. أفيكون من الموت فرارنا وعلى الذل قرارنا؟ ألا ساء ما يحكمون. الفرار من الدنايا لا من المنايا، فهجوم المنية عندنا غاية الأمنية. إن عشنا فسعداء وإن متنا فشهداء، ألا إن حزب الله هم الغالبون. أبعد أمير المؤمنين وخليفة رسول رب العالمين تطلبون منا الطاعة؟ لا سمع لكم اليوم ولا طاعة. تطلبون أن نسلم إليكم أمرنا قبل أن ينكشف الغطاء ويدخل علينا منكم الخطأ. هذا كلام في نظمه تركيك وفي سلكه تسليك، ولو كشف الغطاء ونزل القضاء لبان من أخطأ. أكفر بعد الإيمان ونقض بعد التبيان؟ قولوا لكاتبكم الذي رصف مقالته وفخم رسالته: ما قصرت بما قصدت وأوجزت وبالغت، والله ما كان عندنا كتابك إلا كصغير باب أو طنين ذباب. والله ما كان عندنا كتابك إلا كصغير باب أو طنين ذباب. قد علمنا إظهار بلاغتك وإعلان فصاحتك، وما أنت إلا كما قال القائل: حفظت شيئا وغابت عنك أشياء كتبت. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. لك هذا الخطاب، واعلم أنه إن كانت لكم سماحة وكانت عندكم هذه الفصاحة، فما الحاجة لقراءة آيات وتلفيق حكايات وتصنيف مكاتبات؟ وها نحن هؤلاء وقد قلنا ما حضر، والسلام عليكم. ما شاء الله. تحية كبيرة، تحية كبيرة للسمي، ما شاء الله ما شاء الله.